لو انت مدير او صاحب شركة، مش من حقك انك ترفع صوتك على اي موظف او تهينه باي الفاظ بذيئة، لان ده هيتسبب في عداوة وعدم تفاهم بينك وبين الموظف، وهيخلق جو مليء بالطاقة السلبية في العمل نتيجة للعصبية والصوت العالي، وجو العمل هيتحول لمواجهة ندية بينك وبينه. انت كمدير عندك سلطة عقاب وجزاءات مختلفة لأخطاء الموظفين فيما يتلائم مع حجم الخطأ المرتكب، بداية من لفت النظر أو الخصم من الراتب أو الفصل من العمل إذا استدعى الأمر، وده بيتم بكل هدوء للمحافظة على حسن سير العمل واستمرار الاحترام المتبادل بينك وبين كل الموظفين.